السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يعني في هذه الحصة هذه غادي نحاول نجاوب على واحد التمرين في الحسابيات للسنة الثانية بكالوريا علوم الرياضية. عندنا واحد جوج الأعداد A و B يعني في سيستيم دو نوميريتاسيون دو باز N، يعني A بحيث N كبر من 6. عندنا A كيساوي لنا جوج 3 1 0 في لاباز N و B كيساوي لنا جوج 5 جوج يعني في لاباز N. أول سؤال هو montrer que 2n plus 1 divise A et 2n plus 1 divise B. أول حاجة خصنا نديروها بعدا نحولوها هاد A يعني من هاد السيستيم دو نوميريتاسيون دو باز N نحولوه للسيستيم ديسيمال دو باز 10. نفس الشيء بالنسبة ل B. عندنا A شحال كيساوي لنا؟ كنبداو من هنا يعني صفر مضروبة في N أس صفر زائد كنجيو هنا واحد مضروب في n أس واحد زائد 3 مضروبة في n أس 2 زائد جوج مضروب في n أس 3 اللي كيساوي لنايا جوج n أس 3 زائد 3 n أو كاري زائد n هنا زائد صفر. نفس الشيء B شحال كيساوي لنا جوج مضروبة في n أس صفر زائد 5 مضروبة في n أس واحد زائد جوج n أس 2 اللي كيساوي لنا هو جوج n أس 2 زائد 5 n زائد جوج. Montrons que 2n plus 1 divise A. اشنو غادي نديرو باش نبينو ان جوج ان زائد واحد ديفيز ا، يعني اون في لا ديفيزيون اوكليديان، يعني غادي نديرو القسمه الاوكليديه. بالنسبه للقسمه الاوكليديه قلنا ا شحال كيساوي؟ القسمه الاوكليديه عندنا ا كيساوي جوج ان اس 3 زائد 3 ان او كاري زائد ان divisé par 2n plus 1. هنا شحال خصنا باش نلقاو جوج ناقص 3 هي n او كاري، هي جوج n أس 3 n او كاري فوا 1 سي n او كاري. هنا كنديرو الموان تعطينا هنا 0 3 هنا تعطينا هي زائد جوج 3 n او كاري ناقص n او كاري هي جوج n زائد ننزلو هنا n. شحال خصنا هنا باش نلقاو جوج n او كاري؟ خصنا n في جوج n هي 2n او كاري، n في واحد هي n غتعطينا 0. دونك لو ريست سي 0. دونك 2n plus 1 divise A. De même غادي نديرو نبينو ان B divisible par 2n plus 1. عندنا B كيساوي 2n au carré plus 5n plus 2 divisé par 2n plus 1. شحال خصنا هنا باش نلقاو جوج n أس 2 نضربوها في جوج n خاصنا n، يعني جوج n au carré زائد n. نديرو هنا الموان سي 0. 5n ناقص n سي 4n كنزلو جوج. شحال خاصنا هنا باش نضربوها في جوج ان باش تعطينا 4 ان خاصنا جوج، يعني تعطينا هي 4 ان زائد جوج. دونك لو ريست سي 0. دونك 2 n plus 1 divise A et 2n plus 1 divise B. La question B. D هو ال PGCD de A de A et B. Le PGCD de A et B. Montrez que D est égal à 2n plus 1 ou D est égal à 2 facteur de 2n plus 1 selon la parité de n. On a A شحال كيساوي لنا جوج n زائد واحد مضروب في n او كاري زائد n اللي كيساوي لنا هو جوج n زائد واحد مضروب في n زائد واحد
و B كيساوي لنا هو جوج ان زائد واحد مضروب في ان زائد جوج. On a donc D est égal à le PGCD يعني ديال A و B شحال كيساوي لنا A قلنا كيساوي لنا 2 n plus 1 مضروب في n زائد واحد و B كيساوي لنا هو جوج n زائد واحد مضروب في n زائد جوج. On sait que le PGCD ديال C alpha و C بيتا شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هو القيمة المطلقة ديال C في البي جي سي دي ديال الفا و بيتا. الفا و بيتا عندنا هنا اشنا هو العدد المشترك بيناتهم يعني كيساوي لنا هو جوج ان زائد واحد يعني جوج ان زائد واحد راه بوزيتيف يعني القيمة المطلقة ديالو هو نفسه. دونك اللي كيساوي لنا هذا هو جوج ان زائد واحد في البي جي سي دي ديال ان فاكتور دو ان زائد واحد و ان زائد جوج. ناخدو هذا هو دي وناخدو هذا هو دلتا. ناخدو دلتا هو البي جي سي دي ديال ان عامل ان زائد واحد و ان زائد جوج. دلتا هو البي جي سي دي ديال ان فاكتور دو ان زائد 1 et 1 plus 2. D'abord, je fais si n est égal à 2p. يعني n paire. شنو غيكون عندنا؟ دلتا هو البي جي سي دي ديال 2p و 2p plus 1 ou 2p plus 2. عندنا هنا 2 وعندنا هنا 2 يعني غادي نعملو بها هي 2 فوا البي جي سي دي ديال P plus 1. On a P au P plus 1. Le PGCD ديالهم هذا دو نومبر سكسيسيف. البي جي سي دي ديالهم هو واحد وعندنا 2P و 2P plus 2 P plus 1 au P plus 1. شنو هو البي جي سي دي؟ البي جي سي دي هو واحد. البي جي سي ديال P au P plus 1 هو واحد. البي جي سي ديال 2P plus 1 au P plus 1 هو واحد. دونك عندنا واحد القاعدة كتقول لنا إلا كان البي جي سي دي ديال A و B كيساوي لنا واحد والبي جي سي دي ديال C و B كيساوي لنا واحد. الوغ البي جي سي دي ديال A C و B كيساوي لنا واحد. هاد الشيء اللي غادي نطبقوه دونك دلتا غادي يساوي لنا البي جي سي دي ديال 2 مضروب في بي في 2 بي بلس 1 او بي بلس 1. قلنا البي جي سي دي ديال هذا هو واحد يعني بي جي سي يعني دلتا غادي يساوي لنا 2 et par suite D غيساوي لنا 2 facteur de 2n plus 1 si n hyper. دابا غادي نشوفو si n impair يعني si n دابا si n كيساوي لنا 2p plus 1 n
impair. Delta غيساوي لنا هو 2p plus 1 au البي ديال 2p plus 1 au 2p plus 2 ou 2p plus 3. نفس الشيء on a le PGCD ديال 2p plus 1 au 2p plus 3 هو واحد و PGCD ديال 2p plus 2 au 2p plus 3 هو واحد. Donc le PGCD ou la delta et le PGCD ديال 2p plus 1 2p plus 2 et 2p plus 3 هو واحد. Et par suite D est égal à 2n plus 1. Si n impair. Donc, D est égal à 2 facteur 2 de n plus 1 si n pair ou id كيساوي 2n plus 1 si n impair. Si n impair. غادي نشوفوا دابا السؤال جوج. La question 2. Si n est égal à 6, résoudre l'équation ax plus b. Y est égal à moins 26. غنشوفوا اش غيساوي لنا si n est égal à 6. يعني غادي نلقاو a كيساوي لنا لنا 546 اللي كيساوي لنا هو 26 مضروب في 21. ب كيساوي لنا 26 مضروبة في 4. يعني 26 مضروبة في 4. Donc ax plus by est égal à moins 26. يعني كتساوي لنا 26 مضروبة في 21. 26 مضروبة في 21 يعني x زائد 26 مضروبة في 4 y كتساوي لنا moins 26. دونك هاد ليكواسيون نسميوها E. Donc E devient غادي نختزلو هنا ب 26 تبقى لنا هي 21 x زائد 4 y كتساوي لنا ناقص 1. باش نحلو هاد المعادلة هادي زد او كاري اشنو هو لي كونديسيون اللي غيكون عندنا؟ الكونديسيون اللي خصو يكون عندنا خاص يكون عندنا بعدا البي جي سي دي ديال 21 و 4 ديفيز ناقص 1. عندنا 21 و 4 بروميير اونتر 1 يعني البي جي سي دي ديالو شحال كيساوي 1 يعني 1 راه غادي يكون ديفيز ناقص 1. ثاني حاجه غيخصنا واحد الحل خاص واحد سوليسيون بارتيكولير لهاد ليكواسيون هادي باش نلقاو الحل العام ديالها. خصنا واحد الحل خاص يا اما كيكون معطي لينا ولا كنلاحظوه نيشان من انطلاقا من المعادله ولا كنحدوه بالالغوريثم دوكلي. كيفاش كنحدوه بالالغوريثم دوكلي؟ هو نحسبوا بعدا البي جي سي دي ديال 21 و 4. عندنا كنديروا 21 كتساوي لنا 546
5 4 مضروبة في 5 زائد 1. غنشدو عاوتاني هاد 5 غادي نقسموها على 1. عندنا عاوتاني 5 كتساوي لنا 5 مضروبة في 1 زائد 0. اشنو هو البي جي سي دي؟ هو لو ديرنييغيس نون نول. لو ديرنييغيس نون نول هنا هو 1. دونك واحد شحال غتساوي لنا؟ واحد غتساوي لنا هي 21 ناقص 4 مضروبة في 5. اشنو عندنا حنا؟ عندنا ناقص 1 نضربو في ناقص، يعني ناقص 1 شحال غتساوي لنا؟ هي ناقص 1 مضروب في 21 زائد 4 مضروبة في 5. اشنو كنلاحظو هنايا؟ 21 في ناقص 1، 21 في ناقص 1 زائد 4 مضروبة في 5 كيساوي لنا ناقص 1. Donc moins 1, le couple moins 1, 5 est une solution particulière de E. Très bien. D'abord, غادي نشوفوا solution générale ديال هاد l'équation هادي ديال l'équation E. On a 21x زائد 4y est égal à moins 1. وعندنا 21 مضروبة في ناقص 1 زائد 4 مضروبة في 5 كيساوينا ناقص 1. إذا دون équivalent à يعني 21 مضروبة في ناقص 1 زائد 4 مضروبة في 5 شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا 21 x زائد 4 y. غنجيبو هادشي هنا غادي نلقاو، ولا غنجيبو اللي فيهم x هنا واللي فيها y هنا، يعني 21 عامل ل x زائد 1 كتساوي لنا، جبنا هذا هنا ونجيبو هذا هنا كتساوي لنا 4 عامل ل 5 ناقص y. On a عندنا équivalent à 21 غيكون ديفيز 4 عامل ل 5 ناقص y. Très bien. Donc on a 21 و 4 21 و 4 premier entre eux. Donc d'après théorème de Gauss، بما ان عندنا 21 ديفيز 4 في 5 ناقص y، عندنا 21 و 4 premier entre eux، يعني غادي يكون 21 ديفيز 5 موان y. دونك دابخي قلنا غوس دونك 21 divise 5 moins y. C'est-à-dire 5 ناقص y كيساوي لنا 21 k avec k appartiennent z. Équivalent à y كيساوي لنا 5 ناقص 21 5 ناقص 21 k avec k appartient z. دابا لقينا y. كيفاش غادي نلقاو x؟ كيفاش غادي نلقاو x؟ on a 21 عامل ل x زائد 1 كيساوي لنا 4 عامل ل 5 ناقص y. on remplace y moins, on remplace 5 moins y par 21k dans étoile. Elle est là. Dans étoile, on obtient نعاود هنا يعني 21 عامل ل x زائد 1
كيساوي لنا 4. 5 ناقص إكغيك غنعوضوها ب 21 كا. إيكيفالون إكس زائد 1 شحال كتساوي لنا؟ 4 كا. يعني إكس كتساوي لنا 4 كا موان زد. يعني 4 كا موان زد. إذا اس دونك اس هو 4 كا موان زد. دونك اس كتساوي لنا 4 كا موان زد و ناقص 21 كا. افي كا appartient à Z.